محل جدا مميز، بعرفش كيف ما عرفناش عنه قبل هيك صراحة، ولازم الكل يعرف عنه، يجي هون ويعيش نفس التجربة اللي عشناها اليوم. المتحف لن يكون جاذب، الناس مش مهتمين بالمتحف. الحل انه نقدم شراب وطعام، ولما يجوا هون راح يشتبكوا بأسئلة في الواقع.